السلام عليكم وصحة رمضانكم. اليوم راح نحضر معكم مملحة les cornets، جاو بزاف بنان ويشهوا وبدون عجينة. تبعوا الوصفة حتى الأخير وما تنسوش تدعموني ب j'aime ومتابعة. حبة بصل كبيرة نطحنها في مقلة، نحط كمية تاع الزيت، الحبة تاع البصل والسنة تاع الثوم، نقليهم مليح. بعدها نضيف poulet haché، champignons، نقليهم مليح، les épices عندي حرور، كركم، توابل الدجاج والملح، زوج مغارف كبار فروماج تاع البيدو، عندي fromage râpé، gruyère، gouda، وانتم ديروا اي فروماج متوفر عندكم، la crème fraîche، ونخلط مليح ونطفي على الحشو. عندي خبز tortilla، la chapelure، فرينه، زوج حبات تاع البيض نضربهم مليح. خبز تورتيلا نقسمها على زوج ونبدا نشكل في الكورنيات بهالطريقة ونغلقهم بالبيض. نكمل كامل نشكل les cornets، نعمرهم ب la farce حتى الفوق، نرمدهم في الفرينة، بعدها في البيض، بعدها في la chapelure، ونقليهم في زيت سخونة بزاف ونقلبهم تمتم يحمروا. وهذا هو شكلهم بعد ما قليتهم كامل، ما يشربوش كامل الزيت ويجوا مقرمشين وبزاف بنان. جربوهم وما تنسوش تخلوا لي رايكم في التعليقات. كملوا الفيديو حتى الاخير ونقول لكم صحة فطوركم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.